السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب وفي اسعد حال. متنسوش كده اول حاجة تصلوا على النبي وتنزلوا تشتركوا في القناة. لو اول مرة بتشوفيني، انا قناة عالم ماما وكندا. يا ريت تشرفيني في القناة وتحطي لي اللايك. طبعا اللي بيشجعني لكل فيديو انا بعمل لكم روتينات وحاجات، وببقى متحمسة كده ان انا اعمل لكم عشان فيديوهات، عشان خاطر انتم بتكبروا بخاطري وبتردوني وبتعملوا لي لايكات وبتشتركوا في القناة. طبعا بشكركم جدا. بصوا حبايبي، انا دلوقتي نزلت كده جبت شوية حاجات للبيت. لما بلاقي الحاجة بتخلص من عندي بنزل اجيب ايه، حاجات يعني بيبقى معايا الفلوس وبنزل اجيب ايه اللي انا عايزاه. بصوا حبايبي، انا طبعا يعني بغسل اللحاف والبطاطين. كل سنة وانتم طيبين. بقى الجو بدأ يرطب كده شوية، فقلت ايه انزل يعني اجيب حاجات عشان خاطر اغسل. طبعا ايه بنقع في البانيو زي ما انا موريتكم الحاجة. نزلت جبت باكل اريال دوت اسمه ليدر، 300 جرام عامل 30 جنيه. ده انا جبته وجبت معاه واحد برسيل ب10 جنيه، ودربتهم كده على بعض. في العلبة دي كانت ازازة مية معدنية، وانا قطعتها بحط فيها كده المعيار وعاملاها. انا بقى مش هقول لكم ان انا جايبة بقى اللي هي العلبة بتاعت الاريال وكده، لا، اي حاجة يعني انا بقدر استعملها. الاقيها ان هي مثلا فيها مصلحة انا ما برميهاش وبعمل منها اي حاجة لغاية ما ربنا ما بيكرم بعد كده، وان انا بجيب اللي نفسي فيه. وطبعا وقفتكم جنبي هي اللي هتخليني اجيب كل اللي انا عايزاه، وربنا يخليكم ليا يا رب ويكبر بخاطركم. بصوا انا عبيت الاتنين كده مع بعض، والجيركن بتاع الصابون ده كان فاضي عندي. انا مليته كلور ب20 جنيه، كلور خام نضيف يعني زي اللي في الازايز الجاهزة. وجبت اللي هو الكولوريكس الالوان جبت دول. لقيت البواكي اللي هي الكيس كان ب12 جنيه. ولقيت الازازة اللي بتتجاب برضو غالية، فطبعا عشان نوفر في الميزانية بتاعتنا بتاعت الشهر رحت جايبة الازازة كانت عاملة 5 جنيه. اللي هي ده فيه كلوريكس سايب، لو تقولي اللي هو بتاع المنظفات هيديكي كلوريكس سايب. انا جبته في ازازة كده عشان خاطر احطه على البطانية وعلى اللحاف ما يغيرليش لون الحاجة. بعد كده نقعت كده اللحاف وحطيت فيه الحاجة. دخلت بقى اعمل اكل ايه عشان خاطر كندا كانت جعانة وواقفة عمالة بتعيط عايزة تاكل. رحت بقى عاملة لها كبدة وعملت مكرونة. انا زي ما قلت لكم ما تهدروش في الحاجة وترموها، حرام. بدل ما ترموا حاجة حاولوا ان انتوا تعملوا لما الحاجة تخلص اعملوا تاني، طالما عندكم كل حاجة موجودة في البيت. جبت الطاسة، حطيت فيها شوية زيت، وحطيت فيها حتة توم، ورحت بخرط حتة فلفل كده. يعني برضك مش بعملها ايه سبايسي قوي عشان خاطر برضك ايه كنده صغيرة ما ينفعش ان هي تاكل حامي. فبنفس الوقت بطعم الكبدة وانا بعملها بالطريقة يعني كل واحد بيبقى ليه طريقة. فانا عامة دي طريقتي في الاكل بتاعي او في الكبدة. وانا طبعا عارفة ان انتوا اشطر مني بكتير، وانا بحبكم قوي، وانا فرحانة ان عملت حاجة كويسة. ناس كويسة في حياتي بيشتركولي وبيسمعوا كلامي بيكبروا بخاطري، وانتوا اللي هتوصلوني وهتخلوني احقق بجد كل اللي انا نفسي فيه في الدنيا. بفضل ربنا وثم انتم طبعا. ولما بلاقي اي رسالة جايالي منكم بتجبروا بخاطري، انا ببقى سعيدة وفرحانة قوي. حتى لو انا جوايا ايه، صدقوني كل فيديو هقول لكم كده انتوا بتجبروا بخاطري، وربنا يجبر بخاطركم يا رب، ويكرم كل حد، ويعني ربنا يطعمه من طعام الجنة بجد، يعني اللي انتوا بتعملوه معانا. ويا ريت كلنا نحب بعض ونشترك لبعض وندعم بعض. هنحس ان احنا بنكبر مش بنصغر. يعني في القناة بتاعتنا في ناس بتقيس من كتر ما هي مش بتجيب مشاهدات فممكن تقفل القناة. احنا بايدينا نساعد بعضنا في الزمن اللي احنا فيه والعيشة اللي احنا فيها.
فبجد انتوا اللي هتخلوني احقق كل اللي انا نفسي فيه بفضلكم عليا، بالاشتراكات واللايكات اللي انتوا بتحطوها لي للفيديو. انا بحبكم جدا وما يحرمنيش يا رب منكم على اللي انتوا بتعملوه معايا. ده جميل، انا بجد مش هنساهولكم، وانا فرحانه ان انا يعني عرفت حد بيبعت لي رساله كويسه وبيكبر بخاطري بيها. ربنا يا رب يكبر بخاطركم. بصوا انا بقى جبت الحله اهو، حطيت برضك فيها شويه زيت، والبصل اللي احنا فرزناه مع بعض. زي ما قلت لكم البصل بيريح عليكم يعني وقت مش قادره اوصف لكم. لو انتم ما عندكوش وقت، او واحده مثلا بتشتغل وما عندهاش وقت ولا حاجه، حاولي ان انتي تفرزي او تعملي كل حاجه، لان كل ده هيفيدك وانتي بتعملي الاكل. حطيت حته بصله عليها حبه زيت وحمرتها، ورحت حاطه عليها الصلصه. انا يعني ساعات لما بكون مثلا مستعجله او عملت اكل على سهوه، ممكن اطلع مثلا برطمان الصلصه اخد منه معلقه. لو انا ما طلعتش طماطم قبليها مثلا تحل براحتها، اللي هي الصلصه اللي هي الطماطم اللي احنا مفرزينها في الكياس. فطبعا انا ممكن يعني لو جات لي مثلا وقت كده زنقه، ممكن اخد معلقه صلصه وازودها كده ميه من البرطمان واعمل بيها الاكل. اخدت معلقه من الصلصه حطيتها في البصله. طبعا يكنك لسه ان انتي مخرطاها يعني في ساعتها، مش بيبقى فيها اي حاجه. جربوا وقولوا لي في الكومنتات عملتوها وكانت معاكم طالعه ايه. بس لما تيجوا تفرموا البصل ما تخلوهوش ميه عشان ما يبص معاكم، خلوه يبقى ايه حتت كده حبيبات صغيره زي ما انتم ما بتخرطوها. سلقت شويه مكرونه صغيرين على قدي انا وكنده، ورحت حطاهم وحطيت رشه ملح. اي حاجة عندكم حاولوا انكم تدبروا في البيت وتلموا كده اللقمة بتاعتكم. وحرام انكم انتوا ترموا اكل. لو في اكل يعني انا اتفضل عندي كنت عاملة ملوخية وعاملة فراخ ورز، فطبعا اكلنا الرز والفراخ وكان فاضل شوية من الملوخية عندي. فطبعا انا بدل ما ارمي الملوخية رحت حطاها زي ما هي في الحلة في الفريزر. اصبح لو انا جيت عملت اكل تاني هطلع الحاجة اللي هي اللي انا شايلاها، الطبيخ مثلا من الفريزر، هطلعه مع الاكل اللي انا همشيه. هعمل مثلا رز تاني وهعمل مثلا فراخ او لحمة. يبقى مثلا انا دلوقتي عندي الطبيخ انا ما رميتهوش، وبنفس الوقت ان انا عملت اكل تاني غيرت. تمام. انا دلوقتي بقلب الكبده اهو. انا بحب احط لها كده نقطه ميه وهي فيها عشان خاطر ايه يعني ما تبقاش الحاجه ناشفه. وعملت المكرونه زي ما انتم ما شايفين، والبتنجان المملح طبعا اللي انا قايله لكم ايه ملحوه. بصوا كنت بصور لكم الاكل لما انا فرغته في الاخر. يا ريت حبايبي ما تنسونيش في اللايك بالله عليكم، وفي الاشتراك في القناه لو اول مره بتشوفيني عشان يوصلك كل فيديوهاتي. وشكرا قوي على اللي انتوا بتعملوه معايا. ربنا يخليكم ليا يا رب